يعني ايه لا حول ولا قوة الا بالله؟ ببساطة كده انا غلبان ومليش لا حول ولا قوة، والحول والقوة كلها بايدك. مش انا بس اللي غلبان، وكل البشر اللي انا ممكن اتعجز عليهم واتسند عليهم غلابة زيي، والحول والقوة بايدك انت وحدك. المعنى ده سهل ان انا اقوله، لكن عشان تدركه وتحسه، مش هتعرف تدركه وتحسه كده بالكلام، لازم تعيشه. اعيشه ازاي؟ بكثرة ذكر لا حول ولا قوة إلا بالله. فهمتوا الذكر بيعمل إيه؟ معنى لا حول ولا قوة إلا بالله بيقولك عيش بصفاتك يمدك بصفاته. مش فاهم أنت صفاتك إيه؟ مخلوق ضعيف عاجز فقير، دي الحقيقة، ده المعنى الصحيح الحقيقي العميق، دي أوصافك. طب وهو أوصفه إيه؟ العزيز الغني الكريم مالك الملك صاحب الحول والقوة في الأرض الفاعل في الكون. شفت المعنى ده؟ روح لربنا بأوصافك يمدك بأوصافه.